ابني قتل، ابني تعذب، ابن المستشفى رفض يعالجه، صفى دمه على باب المستشفى. كانت مؤامرة، كانت مؤامرة على ابني يا جماعة. ابني مش الحريري، ابني مش بنازير باطا، ابني شرطي عادي، ابني شرطي عادي، شرطي عادي، ابني شرطي عادي. خلص طول بالك جلالة سيدنا، خلص. ليش؟ مرة بيعتقلوا مرتي، مرتي ما بتهدد، مرة بوجهوا لي على تهديد عيش. أنا بدي هسه شي واحد يكشفوا لي يا جماعة، شو إذا طلبي صعب قولوا أنت ظالم. أنا اللي قتل ابني والله، والله ما طالب غير بحكمه شهر، ينسجن شهر وبرفع الراية البيضاء هيك في عدل. بس شوف هالمطلب، لا بدي تعويض ولا بدي راتب ولا بدي تقاعد. أنا أنشد سيدنا يفتح تحقيق، أنا أنشد سيدنا جلالة الملك يفتح تحقيق بقضية ابني. مش معقول أنا اللي بدي يحكمني هو اللي بده يظلمني. أنا بدي الحق وغير الحق ما بدي. والسلام عليكم.